بالحلقة الجاية. بعرف إنك ما رح تتركني، مشان الله فتح عيونك. عم اتذكر كيف كان هو ومرته مبسوطين سوا. المكان تحت حمايتي، لا تخاف، وبيتك كمان. بكر معك سلاح؟ هلا فورا بتروح على اوضة حسام. لا تتركني إلهم يا اغا، دخيلك سلمني للشرطة. والله لا اقتلك واشرب من دمك. تعال هون يا كلب. قصر الحب من الاثنين للسبت 10:30 المساء على الجديد.